والإخوان، والحمد لله على كل شيء. والله يسهل على جميع المغاربة اللي كيديروا الخير في بعضياتهم. وكا علاش المغرب، علاش الانسان المغرب الزوين ديما كتلقى التضامن، كلشي شي كيوقف مع شي، كتلقى الانسان ما عنده حتى شي حاجة وكيعاون. شحال من واحد مسكين ما عنده والو كيقولوا له خوك راه خصو يتعاون، وهذاك الشيء كيعطي داك الشيء اللي عنده قسما بالله. هادشي علاش المغاربة زوينين، وعلاش المغاربة التضامن، وعلاش المغاربة القلب الزوين. تحياتي لكم، وان شاء الله الرحمن الرحيم بحول الله، وان شاء الله الرحمن الرحيم شي كيتضامن مع شي. حنا براسنا راه جالسين من الخدمة، المدخل على المطاعم والمقاهي مولاي بوسلام راه كاين اللي حابس من الخدمة منهم، انا واحد انا حابس من الخدمة دابا غير جالس ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى مورا رمضان، اصلا ما كنخدموش في رمضان. الله يدير الخير للمغاربة اللي مساكن جلسوا بلا خدمة. الحمد لله كيقول لك ربي ما كيسد باب شي كيحل بيبان. تحياتي للمغاربة في مكان داخل الوطن وخارج الوطن، والناس الصبوره والناس اللي كدير الخير. الحمد لله خصها شوية الصبر وصافي، هو كلشي كيفوت، الحمد لله على كل شيء.